السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو فغادي نشوفوا الفيديو الثاني من لو ميليو انتيريور فيزيولوجي انيمال سفيس 4. هذه لا بارتي الثانيه. الفيديو اللي قبل درت لا بارتي الاولى ودرت فيها ان انتروداكسيون تري امبورطونت يعني على الميليو انتيريور لي ليكيد اللي ضروريين في لو كور ديالنا. دابا ديال البارتي الثانيه غندير فيها لي سوليسيون اي لي كونسونطراسيون، وهادو بزاف ما تيحملوهمش الطلبه وتيكونوا تيجيهم صعاب نتاعهم الاغلبيه تيخليهم لان تكون فيهم الحساب، ولكن ان شاء الله غنشرحوهم حنا بلي ديتاي وغادي يكون داكشي ساهل. دونك نبداو على بركه الله. اللي مازال ما شاف البارتي الاولى يشوفها، لان هادي البارتي 2 باقي بارتي 3 و 4 ان شاء الله. المهم نبداو بلي سوليسيون. بطبيعه الحال الا بغينا نحسبو دي كونسونطراسيون خصنا نعرفو شنو هي سوليسيون، شنو الانواع ديالها، مناش تكون ايتترا. المهم اون سوليسيون اي ان ميلونج، هو خليط هوموجين ولا يقدر يكون حتى هيتيروجين اون فاز ليكيد اي دو او بليزيور سبستانس، يعني بحال قلتي الماء دير فيه الزيت السكر ايتترا، دونك تعطينا سوليسيون. سي تري بيان. سوليسيون ماشي تكون بجوج د الحوايج رئيسيين. كاين لو سولفون et le soluté. شنو هو السولفون؟ ان سولفون اللي هو المذيب، سبستانس ماجوريتير، يعني ضروري مثلا الماء ضروري بدير شي عصير، خصك مثلا الحليب، دونك سي ان سولفون. هو ما تيذوبش، يقدر يذوب السكر ايتترا بزاف د الحوايج، ولكن بالنسبه لشي حاجه قاصحه ما يقدرش يذوبها. المهم اللي معروف بزاف هو الماء، السولفون، وهذا هو اكبر مذيب. اش تنديرو في المذيب؟ تنديرو فيه مواد مذابه دي سوليتي تتسمى، سي سون لي سبستانس ديسوت، يعني اللي تذوب، السكر الزيت دي زيون ايتترا. عطا الله كما تشوفوا معايا هنايا في هاد الفوطو هادي السولفون هو هذا كتبينو المهم السولفون تدير السوليتي، تدير فيه دي سوليتي يعني مواد مذابه هما هاد بالصفر، تعطيك اون سوليسيون خليط هوموجين. شتو كيتبدل؟ سي تري بيان. دونك ساهله. كاينه واحد الحاجه هنا مهمه، قال لك il existe entre solvant et soluté des forces intermoléculaires، يعني فاش ترمي سوليتي مع الماء بطبيعه الحال، يعني بحال قلتي الماء وديك السوليتي بديتو تضربوا بيناتهم، يعني تعطيهم دي فورس انترموليكولير. ولكن في لي سوليسيون ايديال فهادي متميزه، ما فيهاش هاد لي فورس، باش يعني دون لاكيل لي فورس انترموليك سون ايغال، يعني ماشي ما فيهاش ولكن تكون ايغال. علاش؟ حيت ما كاينش ابسوربسيون ولا ديغاجمون ديال الانرجي ولا ليبراسيون ديال هذيك، ما كاينش واحد التغيير ديال لونطالبي. كنا قريناها في الشيمي ديال اس 2، ما كاينش التغيير ديالها، و ليزون دو فان در واز ستابل، يعني ما كاينش انتراكسيون انتر لي موليكول ديال السوليتي وديال السولفون. دونك عليها تتسمى دي سوليسيون ايديال، بحال سو كي لو كا دي سوليسيون اكوز ديلوي. سي تري بيان. دونك ساهله ماشي شي حاجه صعيبه. كما تكونوا فهمتوا. دابا ندوزو لي كونسونطراسيون. فوالا لي كونسونطراسيون. عندي اول كونسونطراسيون هي لا كونسونطراسيون بونديرال، يعني تعتمد على لو بوا. سي تري بيان. La concentration pondérale comme définition, CP, concentration pondérale, représente la masse de soluté par unité de volume. De la masse de soluté اللي بين ندوبو اللي تنديروه في السولفون par unité de volume، يعني شحال الماء ولا داك السولفون اللي خدينا. Il est généralement donné en grammes par litre، يعني غرام par litre ولا غرام litre moins 1 fois litre moins 1. الا بدات بدلتي هاد النقطه هادي اللي هي في لتر موان، يقدر لك دير ديك سلاش يعني باغ، ولكن تحيد موان. سي تري بيان. لا ريلاسيون هي هادي ساهله، كونسنتراسيون بونديرال هي لا ماس دو سوليتي ام اي فوليوم دو سولفون. سي تري بيان. لونيتي ديالها قلنا غرام باغ لتر موان 1 ولا الكيلوغرام باغ متر كيوب، يعني الفوليوم متر كيوب موان 1. سي تري بيان. الام اي اللي هي لا ماس دو سوليتي تكون بالغرام ولا الكيلوغرام، انت ديما حولها للجرام وني راسك. الفوليوم ديما تيكون باللتر، يا باللتر يا بالمتر كيوب، انت ديما حولو للتر. بعض المرات تكون ميلي لتر، انت حولو للتر وني راسك. سي تري بيان. دونك ردو البان هي التحويلات ديال سميتو، اما لا غولاسيون هي هادي. دابا لا دوزيام كونسونطراسيون اللي هي لا كونسونطراسيون مولير، هادي تري امبورطونط ومهمه بزاف، خصك تعقلوا على هاد الريغولاسيون بحال سميتكم. المهم كوم ديفينيسيون فهي ساهله. لا كونسونطراسيون مولير اي لا كونتيتي دو ماتيير دو سوليتي، يعني شحال من المول كاين في هذاك السوليتي.
باغ اونيتي دو فوليوم، ديما باغ اونيتي دو فوليوم، الفوليوم مهم. انا فاش نديرو السوليد تاني حاجه سهله. concentration molaire CM égale NI اللي هي لو مول لا كونتيتي اون مول دي سوليديتي و في سولفون ديال المذاب الفوليوم سولفون. لونيتي ديال لا كونسنتراسيون مولير يعني الوحده ديالها فهي المول لتر موان ان الاولى المول باغ لتر هاي كتبان هنايا راه هي نفسها. و ام كبيره، ام كبيره هذا تعني مول باغ لتر، هذيك هي ام كبيره شي تعني. ان اي راه هو نومبر دو مول، الفوليوم تيكون بالليتر ديما ولا متر كيب. سي تري بيان تكونوا فهمتوا. لا كونسنتراسيون دابا ايونيك دي زيون هادي اغلبيه تيتلف فيها، ولكن انا جبت لكم غولاسيون زوينه ولا تفهموها مزيان. لا كونسنتراسيون ايونيك ريبريزونت لو نومبر دو مول ديون، يعني شحال من ايون عندي في ديك الموليكول باغ اونيتي دو فوليوم. ساهله، يعني ديك الموليكول اللي مدوبه في الماء واش هي فعلا ايون، شحال فيها من ايون. سي تري بيان ساهله هي الغولاسيون. كونسنتراسيون ايونيك سي اي ايكال اش، هاد الحرف هذا ماشي في، هادي تسمى مي، حرف مي. المهم اللي عقلت عليه هو هذا. المهم حرف تسمى ميو في مضروبه في الكونسنتراسيون مولير. ساهله، الكونسنتراسيون مولير غادا تكون حسبتيها ديجا، تزيدي ميو. ولكن شنو هاد ميو هذا كيفاش تزيد تلقاه؟ ميو كما تشوفوا معايا هنا le nombre d'ions libérés par molécule totalement dissociée. Par exemple ناخذ NaCl، حنا تعرفوا NaCl فهو Na plus Cl-، يعني فيه جوج ديال لي زيون، دونك فراه ميو بتساوي جوج. سي تري بيان، فهمت لا فصلتيهم على جوجهم بطبيعه الحال. سي اي اللي هي كونسنتراسيون ايونيك، فالوحده ديالها تتكون ايون باغ لتر ولا ايون فوا لتر موان ان. دونك ايون باغ لتر عندك تمشي دير شي كارثه، ايون باغ لتر ديما الوحده عقل عليها. لا اخر كونسنتراسيون هي كونسنتراسيون اوسمولير. سي تري بيان، هاد لا كونسنتراسيون هادي تكتب على هاد الشكل سي او اس ام، يعني concentration osmolaire كبيرة تبقى osmo. Et la concentration de particules osmotiques actives en solution exprimée en termes d'osmol de soluté par litre de solution. المهم تشوفوا هاد الهضرة هادي هاي لا غولاسيون بيتا فوا لا كونسنتراسيون مولير. كيما تشوف معايا كونسنتراسيون اوسمولير حتى هو بيتا. شنو هو بيتا؟ تقول لي انت تجيب لنا كل مرة حاجة جديدة. بيتا ساهل، شنو هو بيتا؟ ها هو بيتا. كيما تشوف معايا لا كونسنتراسيون اوسمولير هي لا كونسنتراسيون مي اون اوسمول باغ لتر، يعني هذه الغولاسيون ديال الوحده ديالها. بيتا كما قلت لكم هو لو نومبر دو بارتيكول ليبيري باغ اون موليكول. ديك الموليكول اللي درتها في الماء اللي هي عباره هي السوليتي، يعني شحال فيها من بارتيكول، شحال عطاتني من بارتيكول، واش جوج ثلاثه اربعه ايتترا، كل موليكول عندها لي بارتيكول ديالها. المهم سي ام لا كونسنتراسيون مولير ديما عارفينها باش تكون، ولكن لا كونسنتراسيون اوسمولير ديما تكون اوسمول باغ لتر. سي تري بيان. كاين اللي تيخلطها مع المهم هاد كتر اخر ما نشوفها من بعد. بيتا بيتا شي يساوي كيما ندير تلقاه 1 زائد بلس الفا فوا، يعني مضروب في ميو ديك اللي شفنا ميو موان زان. ميو راه عرفنا كيفاش نجبدوها، ولكن بيتا ولكن هاد الفا شنو هو لو كوفيسيون ديسوسياسيون ديال ديسوسياسيون دي سوليتي. عندي مثلا واحد السوليتي واش تيديسوسيي بزاف يعني كامل تيمشي، ولا ما تيديسوسياش ولا تيديسوسيي شويه. الفا ديما كومبري بين صفر وواحد، الا كتبتي اكثر من واحد فراه غلط. المهم تكون بالنسبه لان اس ال فالفا تساوي واحد. المهم طبعا نعطيكم هاد الفا شحال يساوي في كل في سميتو في ليكزامبل و ليكزيرس اللي غنديرو، وغتفهموا مزيان داكشي وبيطا كيفاش تلقاو. سي تري بيان. بالنسبه هذه معلومه مهمه بوغ لي موليكول نون الكتروليت. شنو هي نون الكتروليت؟ يعني اللي ما تيديسوسيوش، ماشي ديزيون، لي موليكول اللي ماشي ديزيون بحال الماء بحال اليوري اللي هو بيبي. سو يعني سون دي سوليسيون دي سولفون سميتو ما يعني ما فيهمش ديزيون نون الكتروليت. تتكون لوسمولاريتي ديالهم هي لا مولاريتي، يعني تيكونوا تيتساواو. لوسمولاريتي اي لا مولاريتي يعني نفسها هي لا مولاريتي. دونك سي تري بيان، نتمنى تكونوا فهمتوا. اي فوالا، هاد لو طابلو هادو خصكم تعقلوا عليه مزيان لانه مهم، لان بعض المرات تعطيوك لا مولاريتي خصك تحسبها بطبيعه الحال الوحده ديالها مول باغ لتر، وتعطيوك ان اس ال باغ اكزومبل وتيقول لك
حسب لي المولاريتي، ولكن الاسئله في ليكزيرسيس ما تعطيكش ان اي، يعني نومبر دو سوليتير مول، تعطيك لا ماس ديالو. شحال من لا ماس درنا مثلا، تياخذ لك تيقول لك جوج الغرام وكذا، ولا 4 ولا 9 ولا 8 ايتترا. انت خصك تخدم ديك الساعه باش تجيب لا مولاريتي بهادي، تجبد بهادي 58، يعني خصك تحسب لا ماس مولير، تخدم لا ماس مولير، وهي هادي 58.5 غرام باغ مول. نحيد عليها غرام باغ لتر، غرام باغ مول. سي تري بيان. لوسمولاريتي ان دو بارتيكول اكتيفيتي اوسموتيك، ديك اللي قلنا اللي شفنا. ان اسي الفا عنده جوج كما قلت لكم، ديك بيتا عنده جوج تتساوي بالنسبه لهاد سي اسي ال 2 3، بالنسبه للجليكوز واحد، البروتين 1. سي تري بيان، خصك تعقل عليهم هادو. بالنسبه للوسمولاريتي، شنو هي ماشي لوسمولاريتي، اوسمولاري، هادي لا لي. اوسمولاريتي تتكون بالكيلوغرام، اوسمول باغ كيلوغرام. هادي اوسمول باغ لتر، هادي اوسمول باغ كيلوغرام، يعني في الوزن ديال لو سولفون. ليكيفالون هي ايونيك، يعني شارج الكتريك، بحال ان اي سي ال كما قلت لكم فيه جوج ديال لي زيون. هاد السي اي سي ال فيه 4. او الجليكوز نون الكتروليت. الجليكوز يعني ما فيهش دي زيون، الجليكوز سميتو اليوري اتسيتيرا، يعني سون ما فيهمش دي زيون، دونك فاز زيرو. داك ميو ديالهم اللي شفنا بيساوي زيرو. سي تخي بتكون المولاريتي هي المولاريتي، هي اللوسمولاريتي باردون. الالكتروليت هما بحال هادو دي زيون، ان ا سي ال، ان ا بلس سي ال موان، مغنيسيوم، بوتاسيوم، الكالسيوم. كاينين كتار اخرين ولكن هادو هما اللي مهمين في الدات ديالنا. سي تري بيان. باش نفهمو مزيان هاد لي غوليسيون خصنا نديرهم بالتطبيق، يعني خصنا نديرو دي زيكزارسيس. كاينين جوج، ليكزارسيس الاول ليكزارسيس الثاني. ليكزارسيس الاول هو هذا، هادشي يقول: on prépare une solution de chlorure de sodium en diluant et en diluant 4,5 grammes de NaCl dans 0,5 litres d'eau distillée. Donc l'eau distillée هو السولفون، السوليتي فيها NaCl يعني المذاب اللي بيدوب. سي تري بيان. لا كيسيون شنو تقول لك؟ حسب ديتيرميني لا كونسونطراسيون مولير اي ايونيك اي اوسمولير ديال هاد لا سوليسيون. ساهله، غنديرو التصحيح وغتفهموها مزيان. كما كتشوفوا معايا دابا نديرو لا كوريكسيون ديال ليكزيرسيس 1. كما تشوفوا معايا لا سوليسيون ديالي اللي قلنا ديال ان ا سي ال، ها هي فيها ان ا سي ال. ان ا هو اللي بالبنفسجي، والسي ال هو اللي بالكلور، زعما هو اللي بالروج. سي تري بيان. المهم هادي رسمت لكم التجربه باش تفهموا مزيان. تنجي لي 4.5 غرام ديال ان ا سي ال ب 0.5 لتر ديال سميتو ديال لو ديستيل. سي تري بيان. دونك انا خصني نقاد التمرين، قال لك حسب ليا لي ماس. كاينه لي كونسونطراسيون باردون، كاينه كونسونطراسيون مولير، ايونيك اي اوسمولير. كي غندير تنحسبهم قبل ما نسميتو ما نبدا في الحل، خصني نعرف واحد جوج ديال القواعد. يعني التمرين فاش غنشوفو خصني نحدد اشنا هو الانواع ديال داكشي باش يتميزوا دوك الخصائص ديال التمرين. عندي ان ا سي ال باش يتميز. لو كلورير دو صوديوم اللي هو ان ا سي ال est un électrolyte fort. اشنا هي الكتروليت؟ الكتروليت قلنا هما sont des molécules يعني عباره على دي زيون عندهم une charge électrique. كما تشوفوا معايا في هاد التصويره هادي NaCl par exemple c'est un électrolyte fort. هذا بحال قلتي لو، هذا اللي سميتو هذا لو، وهادو اللي بالبليس والموان. بليس هو Na بلس صوديوم، وها الكلور سميتو الكلور بالموان. سي تري بيان. سي الكتروليت فور. سي تري بيان. نون الكتروليت هو هذا كما تشوفوا معايا. هذا نون الكتروليت باغ اكزومبل اليوريا ولا ايتترا، شي حاجه جليكوز ايتترا. المهم يعني ما فيهش دي زيون. سي تري بيان. هذا الكتروليت فابل. علاش الكتروليت فابل؟ حيت كاينين هي شي شويه ديال لي شارج الكتريك، يعني قلال اما انا كثار. هذا تسمى الكتروليت فور بحال ان ا سي اللي عندي هنا. سي تري بيان. دابا بنحسب لا كونسونطراسيون مولير. بطبيعة الحال قلت لكم تنخدموا العلاقه ديالنا راكم عارفوها. سي ام تتساوي غرانت ان اي على الفوليوم. هنا لا ما درتش غران. شوفوا لا غوليسيون كي كاتبه. علاش انا كاتب لا غوليسيون هكا؟ عندي انا هنا 4.5 غرام، ما عنديش لو مول، دونك سي تري بيان. دونك 4.5 غرام تشوفوا معايا غنحطها هنا الفوق، غنقسمها على لا ماس مولير. بتخصني لا ماس مولير ديال هاد 58.5. لا ماس مولير اللي قلت لكم ديال ان ا سي ال. ها هي اون بوزوان دو لا ماس مولير. تشوفوا معايا دو ان ا سي ال كي تيكال 58.5 غرام باغ مول. سي تري بيان.
دونك تنخدمها 4.5 3.5 مقسم هادشي على الفوليوم اللي هو 0.5. هادو واحد هذا راه زعما ديال القاعده، لان القاعده تعرف قاعده تبادل الضرب تيتقلبوا. هادو دابا نوريكم كيفاش. كما تشوفوا معايا ها هما تقلبوا 4.5 مقسم على 8.5 ها هي فوا دوك اللي تحت يتقلبوا فاش يكون عندي هذا. المهم اما طايده تولي واحد الفوق و 0.5 لتحت. فاش نحسبها تتساوي ليا 0.54 مول فوا لتر موان 1. مشى الفوكس. مول فوا لتر موان 1 سي تري بيان. بطبيعة الحال هادي بالغرام 4.5 بالغرام، 8.5 بالغرام باغ مول، تيمشي الغرام مع الغرام تيبقى المول، وهذا راه بالليتر هي مول باغ لتر. سي تري بيان. ها هي ولا مول باغ لتر. قلت لكم واش ندير باغ سلاش تنحي الموان. سي تري بيان. ويمكن لي نكتبها على هذا الشكل ميلي مول. علاش ميلي مول؟ مشات ند ام صغيره. قلت لكم هاد ام كبيره تعني مول باغ لتر، ولكن هاد ام صغيره علاش؟ هاد ميلي تعني 1000 ميلي مول، حيت هاد القيمه صغيره بزاف. انا بنحيد هاد الصفر هاد الفاصله هي 154 تضرب في 1000 سوك ميلي مول ولا ميلي اوسمول ولا ميلي ايكيفالون اكسيتيرا. المهم هادي هي بحال قلتي بعض المرات تعطيوها حتى في الاختيارات الا كان كيسائم داكشي عندكم باش يقدروا يقلبوا لكم ولا شي حاجه. المهم نتوما ردوا البال. ولكن انا نخدم ديما الا بنحسب شي حاجه بهادي. انا نخدم بهادي ديما ماشي بالميلي مول. سي تري بيان. دابا ندوز هانتوما على كونسونطراسيون ايونيك. كما تشوفوا معايا سي اي مو ايكال مو فوا كونسونطراسيون مولير. المهم انا متاكدش واش هذا تيتسمى مو. المهم مو قلنا هو لو نومبر دو بارتيكول كي ايكال ا 2. دوك انا عارفو باش عارفو راه عطيتو لكم داك الجدول كو راه تيساوي جوج. سي تري بيان. شنو هي ديك جوج فاش غنضربها في لا كونسونطراسيون مولير. كيما تشوفوا معايا جوج فوا لا كونسونطراسيون مولير 0,154 تيغال 0,308 ايون بار مول. شفتوا كيما تشوفوا معايا لا لونيتي هي ليون بار لتر ماشي المول بار لتر. ليون الكونسونطراسيون ايونيك هادي. دابا اخر حاجه اللي هي لا كونسونطراسيون اوسمولير. كما تشوفوا معايا لا غولاسيون هي هادي ديما بيتا فوا كونسونطراسيون مولير. بيتا شنو هو؟ بيتا ايكال 1 بلس الفا فوا مو اللي تساوي جوج ناقص واحد ايكال 2، لان الفا هنا تساوي واحد. الفا ايكال 1 طو دو ديسوسيسيون ديال ان ا سي ال. سي تري بيان. بطبيعة الحال حسبتيها جوج فيها بتخرج لك جوج في 0.154 يعني اللي ساويت لنا قبيله لا كونسونطراسيون مولير بتساوي نفسها. يعني المولاريتي هي لا كونسونطراسيون ايونيك تساوي اوسمولير نفسها 308 اوسمولير. دونك سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا. Voilà le deuxième exercice. دي قول لي اون ديسو ندوبو 9 ديال الغرام ديال اليوري دون 200 مل دو. نجو هنا ردو معايا البال. لا كيسيون اش تقول؟ déterminer la molarité et l'osmolarité de l'urée dans la solution. déterminer تاع la concentration ionique. كي غدير تتجبد وتحل هاد التمرين. ما نجي لكم تصايدون لكم نتوما كاع دو هو يعني بحال نعطيكم تصحيح يساوي لكم 0.75 يعني تكون المولاغيتي هي نفسها لوسمولاغيتي تساوي نفس القيمه. ولكن رد البال عندي ليغي ورد البال عندي هنايا اميل. وردوا معايا البال كاع دو. المهم يساوي لكم 0.75. دونك اللي لقى نفس القيمه كتبها في كومونتير. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. تبعوا نفس الميثود بالنسبه للإكزرسيس الاول راه نفسها غادي قدو بها هاد الإكزرسيس هذا. الى اللقاء.